كان عندنا مجموعة من المشاكل واللي كتعرفها الساكنة كاملة، ولكن الحمد لله أيضا اليوم هو بأنه أي مواطن، أي مناضل، أي شخص كيخرج من باب دارو في الصباح كيلقى ضروري خدمة مديورة قدامه، يا إما الشبكات اللي كان فيها مشكل كبير من ناحية شبكات الماء الصالح للشرب، شبكات الصرف الصحي، إعادة استعمال المياه العادمة، هادو كاملين الحمد لله اليوم نجحنا بأننا نوصلوا 80% من الإنجازات ديالها على أرض الواقع. اليوم كانوا عندنا مجموعة من البرامج، كاين برنامج ديال المرافق الرياضية وهو برنامج جد مهم، وبطبيعة الحال كان دور كبير بأنه يتم التنزيل ديالو ويولي كاين واحد الفضاء اللي اليوم ساكنة المدينة عندنا 13,000 نسمة اللي كتستافد من المرافق الرياضية المنجزة في مدينة الداخلة. الموضوع الآخر والمشروع الكبير وهو أسواق القرب، وهذه الأسواق القرب عندها واحد الدور جد مهم لأنها كتكون عندها واحد التأثير جد إيجابي ومباشر على القدرة الشرائية ديال المواطنين. حاولنا بأننا نخلقوا مجموعة من أسواق القرب جميع أحياء المدينة بأنها تقدر تنقص من الكاهل ديال غلاء الأسعار وأيضا تساعد في التنمية المجالية ديال المدينة. هذا أيضا مشروع راه الحمد لله في تقدم ملحوظ وتم الإنجاز ديال واحد 40%.